حبيبي يا باشا. عامل ايه يا حبيبي؟ الحمد لله رب العالمين. عرفت بنفسك بقى بالمكان. حبيبي يا باشا، هنا طبعا ده فرع بحة حدائق القبة من مجموعة فروع بحة المصرية ان شاء الله. مش حاجة تقليد يعني. لا طبعا يا باشا. بقى لنا قد ايه في السوق احنا بقى لنا 100 سنة ان شاء الله. حبيبي يا باشا. وهنا في الحدائق. وهنا في الحدائق دي تاني سنة لينا ان شاء الله. ثالث سنة. ربنا يكرمك. ربنا يخليك يا باشا. ايه حوار بقى الحوار اللي طلع بتاع الحاج ميمي ده؟ دي كانت اشاعه طبعا، والراجل جه اعتذر طبعا، كان مجرد حاجه كوميديا كده بيعملوها على التيك توك، والحمد لله جه وكذب الكلام وما كانش حقيقه. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الاكل اللي عندنا كله الاكل اللي عندنا كله يا باشا بلدي من مجازرنا، وطبعا انت اكلت عندنا وانت اللي تقول لنا ايه رايك في اكلنا. لا انا اكلت كتير. شهادتي هتبقى مجروحه. لا دي شهاده حق. انت النهارده ايه رايك في الفطار عندنا في رمضان؟ النهارده بس انا على طول هنا، مش عارف انت بتشوفني ولا لا، بس انا موجود هنا. حبيبي انت منورني يا باشا. واحمد هتلاقيه عارفني على طول هنا. حبيبي يا باشا، ده مكانك يا اتفرج باشا. على الاكل ده. اتفرج يا باشا. كلنا كده يا حاج. ده الممبار بتاعنا، ممبار بلدي، ودي الفشه بلدي، ودوت لسان، وديت كفته وكبده، وديت الطلبات المشكله، وجوه طبعا المطبخ بتاعنا، واحنا عاملين المطبخ بتاعنا في الصاله طبعا للجست بتاعنا يشوف الاكل قدام عينيه وهو بيتعمل طبعا. اسعارنا ايه بقى يا حاج؟ اسعارنا اقل اسعار اكل في السوق النهارده ان شاء الله. ولو حد معهوش فلوس وعايز ياكل يا باشا ده مكان مفتوح. احنا اول ما فتحنا المكان ده قلنا الطوق فيه قضاء حوائج الناس، اللي محتاج واللي معهوش فلوس واي حد جعان يخش ياكل. طبعا ده هو كله لله. كله لله. الحمد لله. اللي لله ما بيغلبش. طبعا امال ايه؟ من كان لله ده ما متصل ان شاء الله، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. فاحنا طبعا كله لله، واحنا في شهر كريم وبنرحب باللي معاه واللي معهوش، واللي معهوش بنستقبله احسن من اللي معاه كمان. يا رب دايما. حبيبي يا باشا. تحب تقول ايه للناس؟ اقول لهم كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. مش عايز الناس تزورك؟ تنورونا يا باشا، ده مكان مفتوح لاي حد. حبيبي يا باشا كل سنه وانت طيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أفضل خلق النار. جايلكم جديد. احنا النهارده عند بحة بتاع المصرية بحدايق القبة. شفت صعب ازاي؟ شفت طمطم بقى شعرها ازرق ازاي؟ عامله ايه طمطم؟ صبغولك شعرك ازرق ولا ايه؟ ده انا اللي كنت عايزه اصبغ شعري ازرق. ده احنا هنتفرج على احلى رامز في المطعم. ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت وبك امنت وعليك توكلت. هاتيه هنا ماما. اول حاجه هدوق الطحينه. لا صراحه تفحم. الطحينة مع العيش تفحم. دي فتة. الفتة ريحتها متغيرة أوي. حرام. تفحم معمولة بطريقة تانية تاني. مدياها طعم كده خطير. طب انا عايزه ادوق فيها. بسم الله. صراحة طعمها حلوة. دي شوربة الكوارع وطعمها تفهم. انا هنك في دول. ده طاجن ايه ده؟ ده عكاوي دايبة.
ممكن نغمسها بالطحينة، أنا كنت رايحة أغمسها بالشوربة. بسم الله. الطحينة مش عاجباني، ندوقها حاف. أحلى يعني ده الطبق المشكل بتاع بحة. إن شاء الله الممبار تحتيه كفتة وطحال. أول حاجة نبدأ بالكفتة. كفتة بتاع بحة متغيرة خالص، طعمها أحلى. كفتة ومتغيرة خالص. بح بيعمل حاجات حلوة وبطريقة تانية جميلة جدا. ده الممبار. بصراحة طعمها حلو قوي. ده طحون دي فشة. ده الطحون. حلو. طعمها حلو. دي لحمة. اللحمة بصراحة طعمها تحفة. يا رب يكون الفيديو عجبكم. تعالوا جربوا عند بحة الأكل، بصراحة هيعجبكم.